خويا صغير قعدني من الصبح وقال اريد اشتري سكوتر كهربائي. قلت له بس انا عندي شغل الظهر وخاف نتاخر كلش. قال لا ما نتاخر، بسرعة نرجع. قلت له شكلك اليوم راح تتعبني، يلا امشي والله كريم. هذا الفائز بالمقطع السابق، وهذا المقطع سحب على ايفون بدون اي شرط، بس يكون انت مسوي like ومتابعة وتكتب اي تعليق. وهنا وصلنا سوق الشورجه وكانت العالم كلها معزله، وهنا حكيت اخوي وقلت له تعال شوف لي هاي الدراجة الزرقاء جيت حلوه. ظل يباوع عليها من فوق ومن جوا، طلعت الدراجة مو حلوة ما تعجب. يعني بربكم كلها جمال ومو حلوه. وهنا قلت له شوف لي هاي الدراجة زيرونه ايش قد حلوه. قلت له ترى هاي كلش حلوة ولا تتعب. ظل يباوع عليها من فوق من جوا، ظل يكض بيها منا منا شباب، يقول لي مو حلوة هاي الدراجة وما عجبتني. وهنا طبينا اشهر فرع بالشورجه اللي هو مال الالعاب. وهنا قلت له شوف هذا البوت على شقد جداحه كلش حلو. قال لي ما اريد عمي تضحك علي واشر لي فوق. وهنا حاكيت الويد وقلت له نزل لي هاي الفوق شنو. جاب هاي الخشبة ونزلها من فوق، قال لي تفضل حبيبي. اخذت المنتج وطيت لاخوي، قال لي ايه هو هذا اللي اريده. وهنا قلت له كابتن خليه يلعب علاقة لان كلش مستعجلين. وهنا فتح له العلاقة وخلاه يلعب بالعلاقة وطاه لاخوي. طلعت الفلوس من جيبه وطيتهن للويد وكان سعره 105,000. والله جيبه جيبه. شنو هذا؟ شنو هذا خذاه اخوي؟ شنو هذا والله؟ نابور. ايه. حتى تشوف بالقمر. شنو السالفة؟ تشوف بالقمر هذا تريد؟ ولا كان القمر هنا؟ حبيبي ممنون. احنا راجعين للبيت لقينا هذا البايسكل واخوي كلش عجبه. قلت له اصعد بالبايسكل وامشي بيه، بالله خلينا نشوفك تعرف تسوق ولا لا. هذا فارغ بالبايسكل وظل يفتر. قلت له دير بالك معود لا تندعم. وهنا رجعت البايسكل للولد وقلت له كابتن مشكور، ولا تنسون تتابعوني.